من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه
سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد
محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، صلى الله